في جوابهما الله جل جلاله ربي ومحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبي والإسلام ديني والقرآن كتابي والكعبة قبلتي وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب إمامي والحسن بن علي المجتبى إمامي والحسين بن علي الشهيد بكربلاء إمامي وعلي زين العابدين إمامي ومحمد بن علي الباقر إمامي وجعفر الصادق إمامي وموسى الكاظم إمامي وعلي الرضا إمامي ومحمد الجواد إمامي وعلي الهادي إمامي والحسن العسكري إمامي والحجة المنتظر إمامي عليه من شهادة الله معرفت کے سوا کوئی سپنا نہیں، معرفت کے سوا کوئی سپنا نہیں، وہ بہت ہی اندھیری جگہ ہے، وہاں کوئی یاور نہیں، کوئی اپنا نہیں، تم سے ملنے لہد میں علی آئیں گے، تم سے ملنے لہد میں علی آئیں گے، بولو تنہائی میں اور کیا